يقول تعالى آمرا نبيه: قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بكر الصديق رضي الله عنه وهو في الغار: لا تحزن إن الله معنا. وقد قال تعالى: ولا تيأسوا من روح الله. فأمل الإنسان المؤمن يكون في الله تبارك وتعالى. لكن الشيعة ضربوا بهذه الآيات عرض الحائط كما يفعلون مع القرآن الكريم، ويزعمون أن أملهم في الحسين وليس في الله. خلي أملك ورجائك بالحسين، خلي أملك ورجائك بالحسين، وهذا إن شاء الله بيتراب الحسين، إن شاء الله الحسين يشافيك. هل رأيتم شركا وضلالا أكثر من هذا؟ الأمل في تربة الحسين والحسين يشافيهم. والله سبحانه وتعالى يقول عن إبراهيم عليه السلام: وإذا مرضت فهو يشفين. نصدق القرآن أم نصدق هذه العمائم المزيفة؟